عيدكم مبارك سعيد، كل عام وانتم بخير ان شاء الله. الله يحقق لكم كل ما كتمنوه ان شاء الله يا ربي، والله ينجح لكم وليداتكم في هاد الايام المفترجه ديال العيد، و فاتح محرم قريب، والله يعطينا كل ما كنتمناو، الصحيحة والسلامة وراحة البال هي كل شيء. فانا جبت لكم اليوم طاجين ديال كيقولوا ليه طاجين بين نارين. كتكون النار من التحت ومن الفوق كيغطيو الطاجين بصينيه، صينية ديال الالومنيوم، وكيحطوا فوق منها الفاخر مشعول يعني الجمر، وكيتسمى بين نارين، يعني كيكون ديال مطيشه وبصله، يمكن طاجين امامه بالبصله ومطيشه والزبيب، وكيديروا فوق منه شوية د السكر من الفوق باش كيتكرمل، كيولي معسل من الفوق. المهم انا جبت لكم هنا الحيمه، فرشت ليها عواد ديال القزبور، كيعطيو واحد النكهة زوينة وما كيخليوش اللحم هذا يتحرق. المهم هذه هي كاينه، درتها الذوب باش نشربها. غادي ندير البصله ها هي، يعني قطعتها كما بغيتو تقطعوها دواور، بغيتو كما بغيتو ديروا ليها. مطيشه حتى هي دواور، وغادي ندير الزبيب من الفوق، وعندي واحد الدويمه ديال الزعفران وواحد نص ضامه ديال البنه ديال البقري ولا غنمي اللي بغيتو. هنا الثومه درتها بهاد الحكاكه، غندير هذيك باش تبقى ديك النكهة ديال الثومه من الفوق، وغادي ندير القزبور والمعدنوس ديالي، وغادي ندير داك العطريه اللي وريتكم، شوية سكينجبير، بزار، ملحة والخرقوم. بطبيعة الحال الا درتو الضامه ديال الزعفران بلاش ما ديروش الخرقوم لان هي كتدير اللون. هانتوما الضامه فرتتها، عرفتي غير الوينات ديال البصله وهذيك مطيشه حمراء والخضوريه ديال القزبر معدنوس. هنا واحد 4 كاس ديال، ما تكثروش ديال ليدام لان الغنمي راكم عارفينه كيطلق ليدام. هنا شوية البزار، شوية سكينجبير، خرقوم بلدي، على فكرة هذا الطاجين تيجي معلك، كيجي غزال ما نقولش لكم. البنه ديالو، اللي بغى يديرو هكا مرة اخرى. هنا القرفه مدقوقه مطحونه زعما القرفه كنديرها شوية من الفوق، اللي بغى كيدير واحد شوية ديال السنيده من الفوق، وحتى كيطيب كله، وعادي يدير داك الصينية اللي قلت لكم فيها الجمر شاعل باش حتى داك السكر يذوب ويتكرمل من الفوق، كتجي غزاله كنقول لكم. مع.